السلام عليكم خوتي خواتاتي، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. كنتمنى هذا الفيديو يوصلكم وانتم في احسن الاحوال. كما شفتوا خوتي، الفنانه لطيفه رأفت تتعرض لحمله هجوم شرسه بسبب وفاه الممثله خديجه اسد. شوفوا شنو وقع ليها وشنو قالت في مواقع التواصل الاجتماعي. الفنانه لطيفه رأفت البارح كانت عندها واحد الحفله بمدينه الرباط، وهي ما كانتش عارفه باللي الممثله خديجه اسد توفات، وحطات ستوريات ديال الحفل ديالها في انستغرام. من بعد كيهجموا عليها المتتبعين والناس في التعاليق وكيقولوا ليها حسبي الله ونعم الوكيل، وحطوا لها كومونتيرات خايبه. واش ممثله خديجه اسد توفات وانتي كتحطي لينا في الاعمال الفنيه ديالك؟ واش ما كتحشميش؟ وهي تخرج قالت لهم في هذا المنشور: إن لله وإنا إليه راجعون. وداعنا العزيزة لاله خديجة أسد، أعتذر عن نشر الصور ضمن حفل النقابة المغربية للصحافة. أتأسف كثيرا، لم يكن لدي علم بالخبر حتى نبهني لها الجمهور الكريم من خلال التعاليق. في العادة لا أتصفح السوشيال بعد الحفل، إنما حبيت نشارك الجمهور اللي ما كانش حاضر معانا. حذفت الصور تألما وحسرة على فراق القديرة لاله خديجة أسد، التي لا يمكنني أن أتجاهل رحيلها الذي ألمنا جميعا. إن لله وإنا إليه راجعون. فراقك خسارة كبيرة لنا والمغرب الحبيب. أمتعتنا بأعمالك الراقية وستظل ذكراك خالدة في ذاكرتنا جميعا. للإشارة فقط، كنت نتمنى نتلقى تنبيه بأسلوب أحسن من اللي قريت في التعاليق. لكم الأجر، تخبروا إنسان بطريقة لبقة عكس ما توصلت به، خاصة في أخبار الموت ورحيل أناس نعزهم كثيرا. أعتذر أنني غد حيد التعاليق بدل من أن أستفز. الأجر لنا فيك يا راحلة ولكل من نبهني بأسلوب راقي. إذا أخوتي، الفنانه ديالنا لطيفه رأفت ما كانتش عارفه بالوفاه، والا ما كانتش غتبارطاجي مع المتتبعين الحفله ديالها. الفنانين كلهم بارطاجاو خبر الوفاه ديال الفنانه ديالنا، وحتى دنيا باطمه واخا كانت عندها الحفل حتى هي حطات خبر الوفاه. الله يرحمها ويجعل مثواها الجنه. دعواتكم ليها خوتي بالرحمه والمغفره، والسلام عليكم.